pure cinematics, the assembly of film, and how it can be changed to create a different idea. Now we have a close-up. Let's assume he saw a woman holding a baby in her arms. Now we cut back to his reaction to what he sees, and he smiles. Now what is he as a character? He's a kindly man. He's sympathetic. Now we'll put in the girl in a bikini. He looks, girl in a bikini, he smiles. What is he now? He's no longer the benign gentleman who loves babies. That's what film can do for you. الحاجة اللي شرحها ألفريد هيتشكوك بأنها تركيبة الفيلم وكيف ممكن تغير فيها عشان تخلق فكرة جديدة، ده اختصار لنظريات المونتاج السوفيتي اللي اتخطت قبل الانترفيو بتاعته بأكثر من 40 سنة في مدرسة موسكو للأفلام اللي كانت بتتيح للطلاب إنهم يجروا تجارب زيهم زي طلبة الهندسة والعلوم. من مؤسسين المدرسة دي هو ليف كوليشوف، صاحب تجربة كوليشوف اللي شرحها هيتشكوك، وبتفسر تأثير المونتاج على المعنى وكيف ممكن صورة واحدة تقدم معاني مختلفة بناء على اللقطات اللي حولها. واحد من طلبة كوليشوف كان سيرجي ايزنشتاين، مخرج الفيلم الصامت المدمر بوتميكن في 1925، وطبق وطور فيه نظرية أستاذه. لاحقا في 1929 سيرجي نشر دراسة مقاربة جدلية للشكل الفيلمي اللي بيفصل فيها نظريته الخاصة في المونتاج والمبنية على فلسفة المادية الجدلية. طريقة المونتاج السائدة في هوليوود وأوروبا لحد الوقت داك كانت بتختصر على الإيحاء بالمكان والزمان اللي بتدور فيهم القصة. المونتاج الديالكتيكي بيسمح للقصة تعرض معاني وأفكار ومفاهيم معقدة بدون كلام. في المقال ده حاستعرض فيلمين وثائقيات صامتات، كوينسكاتسي للمخرج الأمريكي غودفري ريجيو، وفيلم المحطة للمخرج السوداني الطيب مهدي. الاثنين بيتشابهوا في الموضوع، لكن اختلافهم بيظهر في موقفهم السياسي واللي بيوصلوه بالصورة والصوت بس بالمونتاج. كوينسكاتسي بيخلو تماما من أي حوار أو ناريشن ما عدا اسم الفيلم اللي بيتكرر في الأغنية الرئيسية. أول 15 دقيقة من الفيلم عبارة عن استعراض مبهر لتضاريس الصناعات الطبيعة، صحارى، غابات، كهوف، بحار وجبال، جبال من الصخر وجبال من الهواء وجبال من الموية، وتدريجيا بننتقل لتضاريس من صنع الإنسان، توصيل الطاقة، بحيرات، بلانتيشنز، جبال من المصانع. في آخر مشهد من الافتتاحية الفيلم بيعلن الانتقال من الطبيعة الطبيعية للطبيعة الصناعية بمنتهى الرمزية. في الفورجراوند بنشوف نبتة طبيعية، صبار. في الباكجراوند بنشوف سحابة مشروم. بيبدأ الفصل الثاني للفيلم والكاميرا بتنسحب ببطء من كائنات بشرية مسترخية على شاطئ. شوية شوية بنكتشف إنه في منشأة طاقة نووية مبنية على نفس الشاطئ. التكنولوجيا كطبيعة، دي هي الفلسفة المحورية للفيلم. Transiting from old nature or the natural environment as our host of life for human habitation into a technological milieu, into mass technology as the environment of life. الحاجة دي بيلمح لها الفيلم طوالي. لما نشوف آلية ضخمة وهي بتختفي في سحابة دخان عادمة بنتذكر مشاهد السحب والغيوم وهي بتخفي الجبال. حقول الزهور اللانهائية ظهرت قبل بنتذكرها لما نشوف حقول العربات. فلسفة التكنولوجيا كطبيعة والموقف السياسي المبني عليها بيوصلوا لنا بدون كلام بالمونتاج، الترتيب المقصود للصورة والصوت. في نهاية الفيلم قبل التتر طوالي بيظهر لنا معنى الاسم. كوينسكاتسي كلمة من لغة الهوبي بتعني الحياة بدون توازن. You know, a monad is something that is beyond definition. The world we live in now is beyond the definition of our language, but it's not beyond the definition of all languages. I chose the Hopi language because it was a language of orality. It was an illiterate language. It was a language with more profundity than the language that I speak. It was a language that could describe the world in which we live, to give you 1,000 pictures, to offer you the power of one word, Koyaanisqatsi. انعدام التوازن في العلاقة بين ما تصنعه الطبيعة وما يصنعه الإنسان بيتضح لنا إنه ناتج من فرق سرعات.
الطبيعة بطيئة وصبورة في تصنيعها، بينما الإنسان سريع جدا في تصنيعه وتدمير ما صنعه وما صنعته الطبيعة بنفس القدر. في إحساس غريب لما تحضر مشاهد بشر بياكلوا وهي ممنتجة عشان تتعرض بسرعة عالية. الإنسان كعامل تعرية. في مرة الفيلم بيقطع من مشهد خط إنتاج هوت دوغ لمشهد مسرع لمجموعة من البشر متحركين في خط برضه، خط عجلة الإنتاج. الفيلم بيسألنا سؤال مباشر وصامت: الفرق شنو؟ هو ما صامت شديد كمان، الموسيقى بتلعب دور الناريشن بجدارة. المخرج يتكلم عن الحاجة دي في محاضرة مشتركة مع الموسيقار فيليب جلاس الصمم ساوند تراك الفيلم. The music is not decorative or just to give emphasis to an established plot or characterization. The image that you see is the construction of the visual and the oral together, making them all together all at once, because that is the image. It's the equivalent of the narration, the emotive narration of the film. فيلم المحطة فيلم قصير 15 دقيقة. مشهد الافتتاحية بتاعه دقيقتين، عبارة عن مشاهد تحت خلفية موسيقى بلدية. بتبدأ المشاهد دي بأنها تقطع بين ناس ماشيين برجلينهم من بعيد من جهة، ومجموعة شاحنات جاية من الجهة الثانية. بتتقاطع معاهم سلسلة لقطات لرجال ونسوان بيمارسوا في أعمالهم اليومية في المحطة. بتظهر آلة أمكيكي في نهاية الافتتاحية بيعزف بها راجل منسجم محاط بناس منسجمين في مشهد بيدفع المشاهدين كمان للانسجام. لكن بينقطع الانسجام ده كله لما صوت المزيكا يختفي فجأة مع وصول أول شاحنة. رمزية القطع العنيف ده قد لا تظهر من المشاهدة الأولى، لكن لما تحضر الفيلم كامل حتلاحظ انه اول دقيقتين فيه قالت كل شيء بدون كلام. المجاورة بين الناس والشاحنات لما صوت الشاحنة يقطع صوت الموسيقى بتشير لعلاقة عدائية بيناتهم. في أفكار رمزية يمكن أكثر يمكن واضحة في الفيلم، في إنه كيف هؤلاء الناس البسطاء لا يستطيعون أن يوصلوا من مكان إلى مكان، بينما المكان يعج بالمركبات والشاحنات. استخدام الموسيقى والصوت في فيلم المحطة كأداة للحكي ولتأكيد الرسالة السياسية بتاعته مذهل بمعنى الكلمة. بعد انقطاع الموسيقى في الدقيقة الثانية بيطغى صوت هدير الشاحنات على الفيلم، لكن بيختفي لما الكاميرا تقطع لمشهد الناس الماشيين من بعيد. بنتابع اقترابهم البطيء في صمت. بيرجع صوت الشاحنات مع وصول كل شاحنة للمحطة، وبيقطع تاني عشان يعلن وصول الناس بصمت. حوالي الدقيقة 6 بتظهر عبقرية الفيلم في استخدام الصوت كراوي. أخيرا الناس الماشيين من بعيد من بداية الفيلم بيوصلوا المحطة، وبنكتشف إنهم مرافقين لشاب مريض. بيظهر صوت صفارة فوق لقطات كلوز اب حميمية. بنتعاطف معاهم وبنرتاح لفكرة إنه ده صوت صفارة الإسعاف. الارتياح بيتحول لانزعاج وربما غضب عديل لما نكتشف إنه دي زفة عرسان. السودان خارج كان من عهد دكتاتوري بيدعي إنه بيعمل تنمية لم تكن معكوسة في واقع الناس. ده الدافع الأساسي في إنه التنمية دي لمنه. في نص الفيلم تماما الموسيقى بترجع، المرة دي موسيقى مستوردة. الفيلم بيجاورها مع لقطات كلوز اب باردة لشعارات الشركات العابرة للقارات اللي بتشغل الشاحنات دي في استخراج ونقل الثروة. المعنى اللي أشارت له الافتتاحية قبيل في دقيقتين هنا بيظهر في ذروته. الناس في صراع مع الشركات. الفيلم بيقطع من مشهد استعراض رايات جيش الشاحنات لمشهد احتراق مخلفاته.
الصوت كمان بينتقل من الموسيقى الاحتفالية المتغطرسة لصوت لهب. وبينما الناس بتعافر عشان تمرق من المخلفات حاجة تفيدها بإنها تعيد تدويرها حتى لو للعبة، راس المال بيمرق فائد القيمة وبيمشي يعيد تدويره بعيد منه. الطيب مهدي لما يتسأل عن السبب اللي خلاه يعمل الفيلم بدون حوار قال ما في حاجة يتكلموا عنها. ده بيوصل المعنى أكثر من إنه لو كان في تعليق أو في حوار بين الناس، وهم ذاتهم الناس قاعدين في مكان يعني ما في حاجة يتكلموا عنها يعني. فيلم المحطة بينطلق من فلسفة شبيهة بفلسفة كوينسكاتسي. الطيب برضو بيعاين المحطة كبيئة تكنولوجية أو تكنولوجيا كمليور على قول جودفري ريجيو، لكن كل واحد منهم بيطرح موقف مختلف عن الثاني. فبينما الطيب بيعرض لنا العلاقة بين الإنسان والتكنولوجيا كعلاقة استغلال، جودفري بيعرضها كعلاقة مختلة. أول مشهد في فيلم كوينسكاتسي بيبدأ بلقطة لرسمة من رسومات الكهوف القديمة، بعدها لقطة انطلاق مكوك أبولو 11. آخر مشهد بيبدأ بانفجار المكوك بسبب عطل فني، بعدها اللقطة الأخيرة وهي نفس رسومات الكهوف. التكنولوجيا الأقدم على الإطلاق، تكنولوجيا الحكي بدون كلام.